الحين راح اخذكم معاي بتغطية تفصيلية عن البيت اللي فيه، ولكن مو مع دلال، مع ريم البارتنر الثاني في أتون. ريم، البيت أنا أقدر أشرحه بطريقة، بس ودي أسمع أنتي شلون تشرحينه، شلون فكرتوا لما صممتوا هالبيت؟ فكرة المفتوحة everything plain everything white. احنا في كل مشروع نحاول أن نحط حق نفسنا مشكلة عشان نحلها، فاحنا كان ودنا البيت يكون مثل ما يقولون ما له حاجز بين برا وداخل. اوكي. بأن وانتي قاعدة في الصالة تحسين نفسك بالفعل قاعدة في الحديقة أو على المسبح إلى آخره. هم من الأشياء اللي كانت مهمة بالنسبة لنا المواد، يعني إذا تلاحظين الباركيه اللي استخدمناه في الأرضية اللي هو عند الدري، اي نفسه هو اللي حطيناه بالسيلينج. اوكي. نفسنا كحلنا فيه بعض الأطواف. اوكي. استخدمنا بالفعل نفس الباركيه نسويه شتر، احنا مسوينه يعني الشتر اللي فصل بين المطبخ والحديقة. فحاولنا ان بقدر المستطاع نستخدم اقل مواد، بحيث ان الاثاث والشمس والناس هم اللي يبرزون في المكان. حلو. وطبعا الخضار، يعني الحديقة، الصخر كله، يعني نحس ان اوت دور يدخل مع الاندور، صاروا قطعة واحدة. ونفس الماتيريالز لعبنا فيهم، يعني خلينا اللوحة هي تكون المواد نفسها. يعني الارض ترفنتاين، الارض ترفنتاين والطوفة نفس الشيء. والطوفة نفس الشيء، بس الفينيشينج اختلف. الفينيشينج اختلف. بدل ما اجيب مثلا والنت جديد ولا شيء، يعني انا يعني نضيف خذينا نفس المواد ولعبنا فيه. لعبتوا فيها. قاعدة طالع السقف. ريم، ليتاتكم السقف طبعا اكسبوزد كونكريت. السقف اكسبوزد، وهذا كان شي صعب عليكم هالشيء؟ يصعب علينا ان احنا لازم مع تقريبا الكونسبت نخلص الاضاءة والالكتريكال، بحيث ان لما يصبون الكونكريت أنا حاطة بالضبط نقاط الكهرباء، عشان مو بعدين وأقول خلنا نغطي هالسيلينج لأني توهقت وأدفع هم زيادة ويصير كله مثلا جبس وأصبغ. خلاص يعني نحتفل بالكونكريت اللي موجود. يعني أنت كنت تبين الكونكريت يكون مكشوف كذي؟ خاصة أن المالك كان يبي يستغل كل المساحات. اصلا وايد فرق لما يصير عندنا هني دبل هايت سيلينج. وايد عطاك، خاصه اول ما ندخل البيبان العاليه اللي موجوده بالبيت تعطيش الجراندنس اللي موجود، هذا الفخامه حق البيت، رغم انه مفهوم الفخامه ترى ديفايد ناس غير. صح. في ناس عندهم الفخامه هي الزخرفه والذهب والعنابي وهذا. صح. ولكن هني عندكم التمبلت ولا الالوان بسيطه، العدد الماتيريالز قليلة، بس الحجم مال البيت رغم الأرض كم مقاسها؟ 504. رغم صغر مقاس البيت نحسه كبير وشرح، وما نحس إن محتاجين 1000 متر. صح. عشان نسوي بيت شرح. صح. وفي حديقة وفي سويمنج بول، وعندنا المطبخ يطلع على كل هالأمور. أشوف شتر. الشتر هذا كان من أصعب العناصر في البيت، لأن كنا نبي نخفي السيرفيس اريا. اوكي. اذا كان في ضيوف. بس ما كنا نبي نستخدم ستاره، ما كنا نبي نستخدم الشتر المعتاد. فمثل ما يقولون ألفنا شتر، خذينا الارضيه الباركيه واستخدمنا ماكينه الشتر. واو. وركبتوه وسويتوه. الزرق يلعب دور رئيسي البيت. عندنا الحديقه اللي هي اندور اوتدور، لأن أنت مدخل البيت دشين على حديقة. أنا انتبهت على التفصيلة إن الدري مبين لبرا، فتحسين إن الجزاز مو موجود. أتمنى إنكم استمتعتوا بالمقابلة مثل ما أنا استمتعت بالحديث مع مصممات مكتب أتون.